السلام عليكم، مرحبا بكم sur Mina Cuisine Astuces Déco. ان شاء الله تكونوا كامل بخير et en bonne santé. اليوم جيتكم avec la recette تاع des salés ل mois de رمضان ان شاء الله. C'est une recette très facile à faire وبزاف بزاف بنينه. Donc هذه c'est une recette turque. نسحقوا فيها كاس تاع ماء. Donc هنا الماء كان يغلي، درت له كاس تاع حليب بارد. نفيريفيو برك la température parce que هنا جاني شويه سخون. نسحقو مغرف تاع سكر، مغرف تاع خميره، المغرف يكون كبير تاع ماكله، مغرف صغير تاع الملح. Donc هنا زدت كاس تاع فرينه، نخليها تتفاعل شويه واحد 5 à 10 minutes، وبعد نعاودو نزيدو نكملو le reste des ingrédients. Donc voilà، هنا après à peine 5 minutes زدت حبه تاع بيض، فنجان اتاي تاع الزيت، هنا استعملت زيت زيتون، زدت مغرف صغير تاع ملح ومغرف تاع la margarine ولا تاع الزبده. نخلط كلش هكذا ب le fouet ونكمل نزيد la farine. هنا عندي زوج مغارف تاع خل، de préférence du vinaigre blanc. هنا زدت الكاس deuxième تاني تاع la farine، نكمل بالكاس هذاك. الكاس هذا يرفد 200 210 هكذاك، de toute façon فايت 200 مليلتر بشويه، donc واحد 210 220 maximum. نكمل حتى تطملي العجينه، تكون عجينه طريه وما تلاصقش بزاف. Donc voilà، هنا الكاس الخامس. نكمل نحركها باليد باش نفيريفي la consistance تاع العجينه. Donc voilà، هنا ما خصهاش بزاف، donc راح نزيد la moitié تاع الكاس غير بشويه. Donc نتوما تقدروا تستعملوا 5 كيسان ولا 6، ça dépend. روحوا غير بشويه، le cinquième verre هذاك ديروه ومن بعد غير بشويه. العجينه تاعي تكون طريه. Donc هنا هايليك عجينه طريه وما تلاصقش. نخلوها تخمر واحد 15 20 minutes. هنا pour la farce ديروا واش حبيتو du fromage وحدو. انا زدتلو une boîte de thon ومعدنوس، ولا فروماج مع معدنوس برك. يجو هاد les pains vraiment بزاف بزاف بنان. شنو il faut mettre beaucoup de fromage. هنا قسمت العجينه تاعي على 16 خبزه، خرجوا لي 16 خبزه كبيره. و كي نعاودها ان شاء الله في رمضان راح نزيد نقسمها على plus باش يجوني الخبيزات هادوك الصغار على هادوما. Donc هكذا في الفطار ملاح الخبيزات هادوما، تجي la taille تاعهم جايه مليحه. بصح في رمضان je pense يجو شويه كبار، لازم نصغروهم. لا ça dépend، يعني كل واحد كيش يحب ياكل. Donc هنا نغلق، ندير شويه تاع la farce هذيك. راني خلطت du fromage râpé مع المعدنوس وشويه thon. Donc هنا عندي جلجلان محمص وعندي la mélasse تاع ال raisin. نتوما ديروا رب le raisin ولا ديروا تاع التمر ولا ديروا تاع العنب، وديروا له شويه ما، ولا ما حبيتوش ديروا الحليب. Donc انا vers la fin حندير لكم بالحليب. وشنو كي ديروا la mélasse هديه ça change شويه le goût، تعطي لكم واحد le goût vraiment بنين. هذا الخبز هذا خبز تركي، c'est pour ça que درت la mélasse. هما دايرين في la recette la mélasse تاع les raisins. Donc voilà. نكمل كامل الخبيزات اللي عندي. قلت لكم تقدروا ديروا هاد la forme وتقدروا ديروا une forme مدوره. Donc هنا العجينه تاعي ما زدتلهاش كاع la farine، juste دهنت غير شويه le plan travail هذاك بشويه زيت. Donc voilà كي نحطهم في le plateau نعاود نعطي لهم هذيك، نسقمهم ونمد لهم هذيك la forme. نغلقوهم مليح باش ما يتحلولناش من التحت. Donc ندهن ب le mélange هذاك، عندي زوج مغارف تاع la mélasse مع 4 مغارف تاع ماء. Donc هنا راني درت في الحليب، يجو في شكلين، يجو كيف كيف، le goût شويه برك toute une légère différence. Donc لي كلاو خبز السيميت التركي هذاك كي ديروا la mélasse le goût يجيكم هكذاك كيما هذاك الخبز. Donc هنا نخليهم يريحوا même pas 2 minutes، le temps اللي نكمل de façonner. Donc هنا ما يسحقوش يزيدو يطلعوا خطره واحده اخرى، pardon. Donc غير نكمل le façonnage تاع la dernière pièce، نحلهم هكذا avec une lame وندخلهم directement يطيبوا في four مسخن à l'avance à 200 degrés، 200 درجه. هادوك اللي ملهيه تاع الحليب كي تشوفوهم هكذا ما يبانوش بلي تاع الحليب. Donc voilà ندخلهم directement لل four يطيبوا. Donc voilà بعد ما يطيبوا نحيهم. شوفوا كيش جاو. هنا درت une soupe de lentilles corail، شوربه العدس تركيه. Donc درت لكم déjà une recette، une version. ان شاء الله في الايامات الجايين حنزيد لكم une autre recette، c'est une recette sans viande، تجي vraiment بزاف بزاف بنينه و très très facile à faire، surtout في رمضان pour les femmes qui travaillent، كي تدخلوا rapidement ديروها. Donc شوفوا الخبيزات تاوعي كيفاش جاو vraiment بزاف بزاف هايلين، خفاف بزاف وفارغين من الداخل. Donc على بها قلت لكم كثروا le fromage. شوفوا هذه هي المدوره كيش جات تاني تشبه. ونقسم لكم يبردوا شويه، نقسم لكم وحده تشوفوها من الداخل كيفاش تجي. Donc voilà لازم تكثروا شويه ال fromage. Donc هنا انا j'ai pas fait، ما درتش بزاف le fromage، لازم تعمروهم وجاو فارغين mais جاو بزاف بنان. Donc voilà شوفوا يذوب كامل le fromage هذاك. Donc voilà كانت هذه la proposition تاعي تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتخلوا لي vos avis في les commentaires. Je voulais juste vous souhaiter bonne fête à toutes les femmes. ان شاء الله كل عام وانتم بخير. Quoique la femme algérienne ما اكبر بكثير من une demi-journée de repos. Il y a beaucoup beaucoup de choses, beaucoup de droits اللي خاصينها. Mais bon, à la prochaine ان شاء الله. سلام.